أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان.
يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله
يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله
يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا